यह दम जो रिकॉर्ड किया जा रहा है ये नज़र बद के हवाले से बहुत ही अहमियत का हामिल है। अगर आपको, आपके बच्चों को, आपकी बिज़नेस वाली जगह पे, गाड़ी में, किसी भी किस्म का आपको नज़र का शैबा है, घर में, इमारत में, तो इस दम को, इस रुकिया को बाआवाज़ बुलंद चला दें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से नज़र बद नाम की चीज़ बाकी नहीं रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक़्क़ि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिहुर्मति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिबदी'i बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिअज़मति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिजलालति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिहैबति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिमंज़लति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिमलूकति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिजबरूति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिसैफ़ि क़हरि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिकिब्रियाइ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिक़ुव्वति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिहिक्मति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिसुल्तानि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिकरामति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिजूदि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिबुद्दति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिसनाइ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिबहाइ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिलुतुफ़ि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिहनानि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिक़ुद्सिय्यति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिक़ौमिय्यति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिइहातति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिसूरति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिबातिनि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिज़ाहिरि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरफ़अ ज़िक्री व अअलि क़द्री वशरह सदरी वयस्सिर ली अमरी वजबुर कसरी व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सल्लम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم
وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. قدير على ما يريد لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. قوي لا يحتاج إلى معين. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. قهار لمن طغى وعصى واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق
إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار قيوم يرزق من يشاء القوة الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه يا حي يا قيوم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا
وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. صدق الله العظيم.